ها؟ شو عم تعمل هون؟ شو عم تعمل هون؟ شو جابك هلا؟ شي حلو كتير. لا ما تقولها. انت شو عم تعمل هون يا سافل يا منحط؟ انا السافل المنحط؟ انت السافل، انت المنحط. كان لازم تكون بشغلك هلا، هلا مش دوامك. لحظة دوري انا احكي. مزبوط، معه حق، كان لازم تكون بشغلك هلا. في زميلي اضطر انه يروح، انا يقعد محلي، انا جيت على البيت. هلا دوري جاوبه. نعم؟ نعم؟ حججك ما بتقلي عججك. بعدين بصفتك شو عم تحكي؟ بصفتي شو؟ بصفتي عشيق مرتك. لا ما تقولها. إذا أنت عشيق مرتي أنا جوزها لمرتي. وإن يكن. إذا بتريدوا اثنيناتكن، ما بدي أبداً تتخانقوا على هذا الموضوع. هيدا الجدل لابد إنه يحصل. هيدا جدل بيزنطي. لحظة لحظة، في شغلة بعد، في حلقة ناقصة ما فهمناها. كيف فات لهون؟ معك مفتاح؟ عملتي له نسخة عن المفتاح يا خاينة؟ مني خاينة، ولكن إنه شو بقدر أعمل؟ إذا كنت عم بتحمم وإجا لعندي ودق الباب، بطلع من الحمام عارية؟ أنا هيدا الشيء ما بيجوز. أنا شو بدي إذا العالم عرفوا بالحي، شو بدهم يقولوا عني؟ بده يقولوا عنك إنك أبو قرون.